عليكم وليدات. نهار جديد، نهار توب، نهار بوغوس. مرحبا بكم. دوزيام ايبيزود تاع هاشتاج 25 ويت 25. Attention, c'est pas faux le 25. اليوم غادي نتلاقاو واحد السيد. Double vainqueur de la Coupe du Monde d'ultra-marathon, Karim Mostah, âgé aujourd'hui de 65 ans. Spécialiste des longs efforts solitaires à travers le monde, ce globe-trotteur enfourche pour la première fois un vélo décidé à redéfinir les limites de l'endurance, tenté par un énième challenge et encouragé par ses proches et les milliers de gens qui le suivent sur les réseaux sociaux. Aujourd'hui, Karim est à Amman, en Jordanie, où il se retrouve un petit peu en repos forcé puisqu'il attend son visa. Une fois le sésame en poche, il va s'attaquer à 2000 km de désert. Départ prévu demain, mercredi, le 89e jour de son aventure et déjà 6103 km dans les jambes et 46 892 de dénivelé positif. اليوم غادي نتلاقاو واحد السيد اللي دار واحد التشالنج انكرويابل، تيرمون انكرويابل ما كنتش نقول لكم، خفت ما تيقونيش. ونقول لكم بالزربه وديك الساعه نشوف واش تيقوا ولا ما تيقوليش. ديك الساعه نشوف واش كملوا هذا الفلوغ ولا ما كملوش. اوكي موجودين. سي واحد السيد اللي مشى من الدار البيضاء للحج بيكالا. او نو كريم موسطا وليدات دار اكبر تشالنج خيالي اللي سمعت انا وطوكا في حياتي. مشى من الدار البيضاء باش يقضي مناسك الحج في مكه المكرمه بيكالا. كامبين كار وي، طوموبيل بيتيتر وي، موتور وي زاه بيكالا. والناس اللي ما عرفوش شنو هي بيكالا، هي بيكالا. داز بزاف البلدان، دار بزاف لي تشالنج، وقعوا لي بزاف لي زيستوار. غادي يعاود لينا بزاف الحوايج اليوم. صاري وليدات. الا سولتكم قبل ما نتلاقاو كريم موسطا شنو الماكسيموم في تقدروا تمشيو بيكالا نتوما؟ ماكسيموم الى درتو ça passe pas. Impossible. Allez, piquez bien. 1, 2, 3. Hey. دوزو نهار معاه غادي يستافدوا معاه بزاف د الحوايج. السؤال انت جاوبني، واش دابا بصح درتي الدار البيضاء الحج ببيكان؟ راه الناس تبعوني من الاول حتى الاخر. كاين لي بروف، كاين كلشي. ديما كل خطره فيك الناس كنصيفط لهم. هاني اوني با سي كريم، هاني با ليتس جو. من هنا تلاش دابا الجابون. والله العظيم. عندك رادار رالونتي الرادار. دابا باش ما نعياوش كيفاش خصنا نبيداليو؟ دقه بشويه مع هي ضربتي غتعيا. قال لك سي موستاف بيكالا خصكم تاخذوا الوقت ديالكم وتمتعوا، سيتادير كل 10 متر راه كاين ما يتشاف على اليمين على اليسار. صافي وعيش لي الحياه وبيداليت من هنا حتى لمكه المكرمه. فوالا بعد توقف شي حيوان تشرب الهواء واحد شويه ديال لاكلاص. واجي الا وقفتي تاخذ لاكلاص ورجعتي ما لقيتيش بيكالا. لا بيكالا ديما تكون على ديما Je suis avec l'une des personnes qui a fait le plus de choses في العالم dans tout ce qui est running, tout ce qui est vélo. انا نهضر على بزاف د الحوايج، انا مشتاق انا نوصلوا نهضروا. ديجا بديت كنعيا. فيكسينا لسي موسطا هنايا جو برو، عندي جو برو هنايا نحيدو كاميرا كبيره باسكو سي ان بو ريسكي نسوقو بها. نجيو قدام ميغاراما ونطلعوا لك قدام الجامع ديال سعود من هادو قدام حدا الوفا وغادي نعاودوا للعمق. صافي حنا الحنا انا وصلنا سعود. حنا سعود. ليتس جو. بيكالا كتبغي الصبر الوليدات. الله يرضي عليكم اللي بغى يمشي الحج يتبع معنا الفلوق حتى لافا. انا عطيو لي سكري. جيت لسعود الوليدات، ساشونكم مشات لسعود. كون جيتي حتى لهنا ورجعتي صافي. بيكالا اللي عندي سي ان في تي تي ماشي فريمون ديال شانتي، ساشون كو ديال سي موسطا سبيسياليزي شانتي. كتلاحظوها في الرويد كيكونوا هادو غلاض على الخط. سير يا كريم سير، سير يا كريم سير.
نوقفوا ليه شو المنظر في البحر زوين. اي وي ايه الباتخوس. سالو الباتخوس. سلام يا سلام على الدار البيضاء. بغيت نولي فرخ بحالو باش نطير. كنتي فرخت علاش غطير؟ غنمشي حتى اللي ورجع نحس كيفاش كيحسوا. I believe I can fly. صراحة بريد كريم. نينجا لامور ديال البيكال. ملي كنت كنتريني كنت كنجري مرة في السيمانة جوج مرات في السيمانة كندير بسكليطة. مرات الرمال ملي كنعيا نجري كندير درتي ماراثون رمال؟ درت 29 مرة. 29 مرة. شنو ميغ كلاسمون؟ 6 والاول باغ ايكيب اون فوا ماراثون رمال. سلمي على الناس اللي حنصاري المغابيتي حنصاري الشامبيون ديالنا العقاد كاع المغاربه اللي كيجريو. اسمح لهم ما مشاوش للعمره الحج. ما مشاوش كنتمنى لهم ان شاء الله يمشيو. ولكن يمشيو في البيكالا. انا في البيكالا ما خصهم يمشيو. علاش يا كريم وينك صراحة بيكالا سي تخو اوتوكا حنايا وي هافين ا جود تايم. هو والله الا وليدات واعره هاد اللعيبه ديال وقيلا حركت فروش. لا واعره هاد اللعيبه ديال الكاميرا فيكسي بيكالا نبداو نديروها بليس اوبس ليكش. لا ما نبقاوش نديروها بليس بدات كتصب الشتا باش بحال مستريسي وا كريم. لا صافي خلعتك الشتا. لا الماتيريال ما كاينش مشكل. اغنيه كنتي كتغنيها وانت قاعد كتقول وامي وشكون اللي عارض عليا وامي والمكاراني غادي وامي. السلام عليكم. غادي كمل هاد الغنية. شوف لاموغ اللي بيناتنا واخا شتا هبطوا من الطوموبيل باش نتهضروا داكشي. سالي الناس ديال طنجة زوينين. اش باش نقول لك الناس ديال طنجة اش باش نقول لك تبارك الله عليكم. دابا انت كتجي كازا طنجة بالضحك دابا ما كاينش مشكل. دابا كتقول التران مشى عليا نمشي لبيكالا. لا كازا طنجة جا في واحد الكلب فيميل سميتها زاكورا. زاكورا 89 فاش درت اول مره درت الريمات شفت واحد الكلبه تما وندا معايا سميتها زاكورا لقيتها في زاكورا ودرت معايا 7 المرات الريمان. واو جرات ولا شنو؟ جرات لا كانت كتجري وتوقف تركب في الطوموبيله ودرت معايا 7 المرات كينا ماتت ودفنتها في الدار تاعي ودفنت عليها واحد الشجره ديال التفاح. والتفاح كنسماه تفاح زاكورا. تفاح زاكورا الله يرحمها جنانه وياها ان شاء الله بكم بتيشي. يلاه سير كريم دير شي ديماراج. يا سلام على هاشتاغ 25 ويد. اتونسيون يفو با دير فون مي ويد. انا اجواء خاويه الدنيا واعره. لا ونقي سيدي كتصب الشتا كتنقي لينا الدار البيضاء. سيدي بيكالا فايته سكوتر. وي ما بقى والو ان شاء الله ندخلوا لتركيا. فوتوا تركيا ندخلوا اوزبكستان ومورا اوزبكستان ندخلوا لتشاينا. سير علي كريم علي موستا لا كابري درنا شي كابراج غادي نخشيو الكاميرا دون بالونطون في الساك باسكو واحد شويه غتبداو تسمعوا خرج دخل. غادي نعمل لكم في الساك. سمعوا لي الا تخنقتوا ولا هذا سي بور بروتيجي ما يضربكمش ليا البرد. دخلوا وسكتوا. هاب كلشي في الساك. نتوما انا نورمالمون هنا ولكن انا كنبغيكم دونك خاصكم تبقاو معايا. قال لك enjoy cloudy days and rainy days because they don't last forever. ما كتكونش محتاج شي حاجه كتبان لك ادغوات اغوش غير كتحتاجها ما تبقاش تلقاها. سيدي من الصباح حنا كنقلبوا على القهاوي ما لقينا حتى شي قهوه. السلعه ديالنا انا باسيوني عيني فيها. من هنا للحج عطيني 3 ديال كاليتي و3 ديال ديفو بالنسبه ليك اللي كان. جي غاكونتري بزاف ديال الناس حجيت ودرت الحمراء المهم عندي. وثالث حاجه جات بالصحه تاعي ما مريض ما مهرس ما جرى لي والو. هذا راه 3 لي زانكونفينيون. هي ملي كنت غادي هادشي بغيت نفرقو مع شي واحد اخر وبغيت نفرقو مع بزاف ديال الناس لان مشيت بوحدي بارطاجا مع الناس. هذا هو ما كانوش الناس. ديفو واحد مات لي واحد من العائله راجل بنتي دوماج ما شفتوش بغيت نشوفو ملي كان مريض. راجل بنت سيمون ستامات الله يرحمه ملي كان هو في الفواياج و سيتي با فاسيل. سمعت واحد لا نوت فوكال نسمعها لكم. ودابا الله سمعت بنتي فوزيه اللي عندها 45 عام قالت لي انا راجلها مسكين مات مع
مربى. كي دوز هذيك 3 ايام 4 ايام جاب الله كنت ساليت المباراة بقات لي يومين وصلت. ما زعما كون ما كانت قبل ما نكملش. نقدر نرجع لعند بنتي انا نقدر، ولكن جاب الله كانت مات وبقات لي يومين وديك الساعة. هادشي انا لله الى راجل. الماكله كنتي كتاكل؟ الماكلة كنت كناكل كل بلاد كناكل فيها الماكلة. بيني وبين قول لي. ضربتي الحلو؟ لا بيناتنا لا. شوف انت اون سيكوريتي. انا اول حاجه نقول لك اول حاجه ما كناكلش اللحم. اول حاجه ما كناكلش اللحم بزاف، كناكل مره في السيمانه. قلتي لي قبيله ضربتي الحلو بس مستر. ريغاردي ما كنت والو والله ما كنت. الا تسابقت انا وياك جري 100 متر شكون اللي يربح؟ انت او كنتسناك تقول لي انا تشالنج. لا واحد قال لهم السي كريم والله حتى باطي الريكورد ديال الصوم، كيحلف لهم بالله ويلي الصحابه قالوا ما يمكنش كيفاش او يوزن بورطوار والله حتى باطي الريكورد ديال الصوم. قالوا لي شحال درتي؟ قال لهم درت 110 متر. 110 متر هذا مطور هذا. دابا انت كتفيلمي ولكن راه كتخمم كيفاش الفيلم غادي يكون ياك. بيان سور كتعرف عندك اون ايدي، عندك واحد الفكره زينه. نقول لكم واحد لانفورماسيون كي امبرسيونون. السي كريم جرى في حياته 217,000 كيلومتر، ما يقارب 5 دورات ديال الكره الارضيه. نسيت واحد الحاجه 38 عام. بوندون 38 انت حاسبه؟ لا كاين بيان سور كاين لي فوتو. صيفطيك بالماريس ديالي. صيفطي لي بالماريس. تنوريكم بالماريس تو سويت. برومي هي جا الاول. برومي ريبوبليك دومينيكان شنو لا كورس ولا الترا ماراثون بليزيور ايتاب. الترا ماراثون جيتي الاول. كان بيان سور جيت انا الاول. وهادشي راه كاين في الانترنت ماشي. بيان سور جيت انا الاول خاصكم تشوفوها. برومي كوبا، برومي ريد دي ترول في النرويج، برومي كولورادو يو اس اي، برومي ريد امازوني بريزيل، برومي ماراثون دو واغادوغو. ريد امازوني اوعر ماراثون في العالم، اوعر ماراثون في العالم. الغابه كتخلع، الغابه غادي كتجري فيها وهي وكلشي كيتشد عليه بحال في الحمام. 90% ديال الميديتي دغيا كاع لي سيلمينيغو كيخرجوا دغيا كتعيا ما تقدرش تجلس. الا عييتي خاص تبقى واقف لان كلها نمل كلها حشرات. وجيت فيها النهار العام الاول جيت انا الاول، العام الثاني جيت الثالث، العام الثالث ضربتني عقرب كنت غادي نموت. عقرب ضربتني درت 10 كيلومتر صافي ودخل بحال هكا. اوعر مباراه هي جانجل ماراثون. كيفاش ضرباتك عقرب انت ترونكيل؟ عطاني واحد الواد كانت واحد الطلعه ولغيت وانا حط عليها يديها وهي ضربني بهاد الصبع وصافي. ولات كنبكي قلت غادي نموت. وذاك النهار كنت غادي نعرف سبحان الله. ذاك النهار انا كنغوت امي غادي نموت غادي نموت. وانا كنت نحط رجليا على واحد البوه كان ناعس واحد الضيه ديال الماء، حنس كبير اكبر حنس 7 متر وكان في واحد الضيه في الماء كان ناعس. جاب الله ما حطيتش رجليا عليه سينو عقرب الحنس. ديك الساعه الغابه قالت لي ما تبقاش ترجع عليك هنا ما تدير هنا سير بحالاتك صافي ما تبقاش تمشي لهذاك. برومي في الماراثون ديال واغادوغو، برومي في الغيط امازون. واغادوغو انكرويابل. واغادوغو درت 2h42. خليه يكملوا اول مره اي حاجه عنده هيستوار. القصه ديال واغادوغو هذه القصه ديال واغادوغو رانا ماشي ماراثون واغادوغو الماراثون ديال واغادوغو 42 كيلومتر. وقال لهم الله كنا غادي نمشيو ونقول لهم اللي جا الاول غادي نعرضوا عليه في الالمان. كيجريو ونساو ما ياكلوا ما بقاش كلشي بغا يربح كلشي يمشي للالمان. وانا كنت غادي بشويه ولكن كنت مليان مزيان وبقيت كنشد بالواحد فاسي 35 ديال الحراره وهما ما كانوش. وانا كنت مولف في ماراثون الريمه داكشي اللي حكيت عليهم وجيت انا الاول. اول مره ربحت ماراثون حياتي 42 كيلومتر 2h42 ماراثون واغادوغو. ماروكان سي كريم موسطا والله يتهلا في اختي صافي بليزير والله حتى كدوي قلبي كيفرح. عاوتاني تحبسني ولا خصني نخلص؟ بروميير غيد امازوني في لاغويان، بروميير غيد دي ترابور كندا، بروميير غيد في كندا. انا في كندا درت غيد دو ترابور كنا كنجريو حنا ثلاثه شويه حنا نشوف واحد لوخ ديك غريزبي اجي كان 4 متر والله حتى اجي وقف ويدنا وانا نقول شتو عرفتي جاب الله ما كانش عنده الاولاد كريم دابا انا كنعرفك اصلا ولكن دابا انا الناس اللي ما كيعرفوش كيسمعوا هادشي كيتحبوا ما تتقبل. لا وعليكم السلام. وقف على رجليه وكيدير
ومن شافنا وحنا كنا ثلاثه جاب الله ما واش تلقى علينا ولا بصحتي انا بغيت نعرف هو يمشي حسين اش نكذب على ملايين ديال الناس. Premier grande aventure mexicaine, premier Trans-Oasis Tunisie, premier par équipe MDS 6e au général, premier ربح لا كوب دي موند في لا كوب دي موند اللي كان خرج لديك السبع. لا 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 كوب دي موند ما صرا ليا والو، لا كوب دي موند باش نفسر الناس السنه هذا كوب دي موند اللي ربح هذا كوب دي موند كنا كنجيو المارك لي بوان à la fin il y a un vainqueur comme au Tunis. Une information très importante خصكم تعرفوها على سي كريم موسطا. Il a visité أكثر من 135 بلاد في العالم. 135 بلاد في العالم تبارك الله عليه. في دومين سبورتيف، في دومين تاع لي كونفيرونس والمسائل. ولكن كنتمنى لكم ان شاء الله نتوما تحركوا راه الله ما يتشاف في العالم. يلاه تحركوا. لا وليداتي عندهم ليا السرعه وعندهم ليا النوخس. نمشي نسكن لا وليدات خلاص بريزيل ما تمشيش لبريزيل ما تمشيش لبريزيل. دابا وقت ما كتاكل خص البيكالات تبقى تحت عينيك. ديما كنشوف فيها ما يمكنش لا يمكن الا ما شفتهاش بحالي شي واحد حيدتي ليا شي حاجه من الدار الله تاعي يسر الله يسر. لا ما يمكن مليح طاحت لي البيكالا ديالك البيكالا طاحت يا مصطفى. حسن فازك مي سي با غراف. سالا كريم سالا امي وشكون اللي عارف عليا امي والمسكراني هادي امي وهي مصطفى ذالي امي وانا ما بقى والو. استمتعوا بالاشياء الزوينه والعاديه والطبيعيه بحال الشتاء بحال البرد بحال الشمس بحال البحر بحال البيكالا. سي مصطفى بيكالا. ما كاينش الشتا ما كاينش البرد بحال السخون. بحال سخون اسيدي البرد ديالك سخون. Shed this layer of overthinking. Oh, I don't wanna be less than I can be. Waterfalls wash me. Eh oui, c'est bon, c'est ça que je veux, monsieur Moussa. Droite, gauche, droite. تبارك الله. موستا كان دار 12 كومبات 12 فيكتوار وليدات. درينا تقريبا بوندون 3 سنين مع دي بروفيسيونيل لا بوكس على ليبوك. اي Ça se voit توحشيش ها؟ صافي نوض دابا كريم انا ما عمرني ديالي بدات لا بوكس عرفتي علاش؟ ما عمرني احتاجيت ما نديش كنشدو كنسلخو طويل فهمتي؟ ندير لا بوكس زعما تواضع فهمتي؟ دابا شوف فيها دابا شوف فهمتي؟ صافي مشى غوش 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 et droit et tu reviens vite là gauche دابا قلتي لي في 100 متر انا اللي نربح دابا الا ضربنا لا بوكس شكون اللي يسلخ الاخر في البوكس سا ديبون راك تدري ويس ما كاينش مشكل حتى تربح اذا كنت قبيح انا غادي نربح صح دونك خصني نكون معاك جونتي جونتي اي لحظه شوف اي لحظه بيكالا ولا السعوديه ولا شي لعيب ترى اي لحظه دروات كوش فهمتي غوش droite يا بي تبارك الله تركيز دابا عمرك سلختي شي واحد ملي كنت باقي صغير في درب التازي واحد النهار تديت على واحد الدري صغر مني هو يجي خوه يعطيني سلخني مزيان ومن تما بقيت عاقل قلت لا فوت ديالي من تما بقيت ندير هادي تمشي بها الحج هادي لا ما نمشيش بها الحج ولكن نقدر نشوف الصوره ديال الحج ونبدالي قدام التلفزيون هادشي اللي كنت كندير عندي في باش تموتيفا تحط شي هادي واخا تبقى تبيدالي تبقى في بلاصتك فوالا وتخيل معايا واحد النهار في هاد البيكالا هنايا تيلمون كان بيدالي بالزربه تلقيت راسي تقريبا حدا مراكش من هنا تبارك الله واش ولا تيلمون كان بيدال كريم كان كيدير واحد سبور واحد اخر كان عزيز عليه بزاف هاد السبور سابق معاك في الكرول تعرف الكرول؟ انت كتعرف الكرول تعرف الكرول دير الكاميرا هاي نقول عمي شوف دابا نتايا السبيسياليتي ديالك هو سبور بيدال انا سبيسياليتي هي الكاميرا وي خلي ما بالك ما خليك والو يلا غادي نبداو لا كورس اللي حط يدو الاول هنايا هو اللي يربح دابا ما عمرك فكرتي تقطع حتى الاسبانيه بالعومان؟ لا ما عمري تفكرت واش نديرها علاش؟ تخاف ما عرفتش قتلياش تخاف من الركان؟ كنخاف من الركان والسردين السردين كياكل بنادم دابا شكون اللي سبق في لاكورس؟ انت شكون اللي سبق في 100 متر؟ 100 متر انت وشكون اللي سلخ الاخر في لابوكس؟ في لابوكس في لابوكس علمتك تقد تعطيني شي دقات ولكن نقدر نغفلك
وي انا المشكل هي اللي كنغفل. وي ليسونسيال نقول عباد الله ديروا اللي بغيتو ديروه اكزاكتومون اللي درتوه مزيان عاد الواحد يحرك. قلتي للوليدات ديروا داكشي اللي بغيتو اللعيبات غيمشيو يبقاو ياكلوا لك في الساندويتش. ولكن لا ديروا اللي بغيتو شي حاجه مزيانه. فوالا يا سير ماشي ديروا اللي بغيتو بلاتي Waterfalls will wash me. The wicked drown in water. Let go, wicked water. دخلتي بخومي في بزاف ديال لي كورس، درتي دي زافونتور خياليين، شي حاجه اللي نستافدوا منها منك. درت العالم كله. كندير الناتاسيون هنا في المغرب. الناتاسيون درت المغرب مع الواك. من بعد 16 عام مشيت لفرنسا درت لا بوكس في تقريبا فرنسا كلها. من بعد واحد النهار شفت الصوره ديال الماراثون الريمان ومشيت تسالت في الماراثون الريمان في 89. النوبل الاولى عام باش درت الماراثون الريمان في 89 خلص انا اللي خلصت على راسي. من بعد شافني الباترون ديال تومسون كان راكب في الطياره وشافني انا ملي ربحت كاس العالم في 94 ويقول هذا خدام في تومسون وما كنعرفوش. خوت عليا مشيت عنده البيرو قال لي السلام عليكم كاين قال لي ربحتي كاس العالم وانا ما كنعرفش. كدير واش نقول لك 15 عام ولا 16 عام وما كيعطوني 15 مليون 16 مليون في العام. وبقيت كندور من البلاد حتى درت. خاص ديما الواحد بدا وراه ولا بدا الناس كيعاونوا في الاخر تيسر لك الامور. مانيفيك. شنو خلاصه القول من هذا الشيء كامل على الحياه اون جينيرال؟ واخا ما ديروش 5 المرات الدوره الارضيه واخا ديروا الدوره ديال الكارتي ديالكم على رجليكم فين ساكنين الحومه تاعكم ولا تمشيو عام للبلاد من الدار البيضاء المحمديه على البسكليطه ولا ديروا 10 كيلومتر في النهار ديال الجري راه تلقاو الذات تاعكم تحسوا بالذات تاعكم مزيان. خاص الواحد يتحرك وخاص الواحد يكون يحلم. تعودوا تحلموا بشي حاجه اللي بغيتوا ديروها وديروا المجهود تاعكم وربي يحل لكم المجهود. راه الوعره هي اللي بقيتي دايرها هكا وكتقول بغيت ندير وكتبيتيني وكتوقف بلاصه وحده. انا مشيت دابا كازابلانكا لمكه بغيتكم نتوما شي واحد يمشي لكازابلانكا لمكه ويعاود يرجع ولا يمشي على رجليه ولا يمشي على سوليكس ولا يمشي على موبيلات ولا يمشي على شي حمار ولا تو سامبلومون ما يمشيش ما يمشيش يدير حاجه اخرى. تري بيل جورني الحمد لله سافنا بزاف مع سي كريم مصطفى. الصراحه جو بونس با كو ان بتي فلوغ بحال هكا يكفيه بيسكو تبارك الله عاش بزاف د الحوايج. حنا جربنا نلخصوا ريزومي دو لا شوز ودات تهلاو في الذات ديالكم. لو سبور سي كيك شوز دو تري امبورطون في الحياه اللي تقدروا تعيشوا بها تقدروا تدوروا بها العالم. اون توكا واو كاين لوسون خدينا اليوم من عند هذا السيد بوغوس. شكرا يا سي طاهر ما يدومش النهار معك مزيان. الله يحفظك. شكرا كنشكرك بزاف. ميرسي بوكو كنشكرك بزاف اللي عطيتيني هذا الوقت وعطيتيني هذا الوقت النهار معايا. افيك بليزير. غادي نديروا شي نهار بيكالا من كازا مراكش. ما كاينش مشكل مرحبا بك. صاي هو قالها ما كيفكرش غادي خليكم على خير. تشو بابا تشوز سالي. Turn it up, windows down, we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Calling sick in the morning, baby don't leave. They don't need to know we're out here wild and free. هاد الطريق اللي درت اليوم عرفتي الحراره واحد الساعه القدرون كان كيدوب. لا خاف التكريسه لا ما يجي لهنا. اللي ما كيبغيش الشمس لا ما يجي لهنا. اللي كيخاف من الحفاري هو ما يجيش. ما كاين حتى شي واحد على الطريق ديالي انا سبحان الله. والمشكله هي ولا كتلاحظ جات لك شي حاجه خسرت لك بسكليطه ولا ما بقاش عندك الماء ولا شي حاجه. ودابا رانا غادي لواحد الفيلاج على 30 كيلومتر كاين فيه هوتيل واحد تما فين نعيش ان شاء الله. Nous sommes très heureux de vous recevoir, une célébrité mondiale comme vous. Nous allons vous offrir une nuit dans notre super établissement. Très, voilà, très la sympa. petite chouette. Très sympa de votre part. العذاب اليوم 60 كيلومتر واحد الطلعه ما نقدرش نكمل. القلب تاعي بقى كيضرب درت هكا عاجي وقطع تركيا. العذاب
مجال قدام مجال كاين يطلع يلا ما كاينش مشكل. تقريبا 30 كيلومتر وباقي ما خرجش من اسطنبول. مبروك العيد على المغاربه والمسلمين. كاينه نايت كلوب وكاينه ريستوران موستا عاب البواسون هنا. طريق طويله لوطروت حداها طويله، خاصك الواحد يكون عنده المغالاه. سي ناصر علاش ما بغيتيش تاخذ عندي من النقود؟ انت طالع بيت الله، انت ضيف عندنا بالاردن، احنا لوجه الله تعالى ما بدنا منك ولا شيء. شكرا بزاف شكرا بزاف. راني في الخلا اليوم الاحباب، راني غادي نعس في الصحراء. قدام الكعبة الصباح. والمكة راني غادي ضرتني رجلي وتقول لي غادي حاولني انا لحقت لفرنسا ورجعي ضرتني ومستبداني